Bon، السلام عليكم. هذا ال message كاع les Algériens، الجزائريين فقط، ولاد بلادي، اخواني، اخواتي، الكل. الناس تعرف باللي الجزائر راها مستهدفه من جميع الاتجاهات. ما كانش اللي يبغينا. خوتي، شعب الجزائر، لازم لك اليوم انك تضع يدك مع يد جيشك ومع يد دولتك ومع يد رئيسك حفظه الله عمي تبون. ولادنا، راكم تشوفوا واش راه صاري من احداث. انا المالي درتهم تحريشه، بالك نولي رئيس. وين حسيت tout est possible. وقفوا مع بلادكم، وقفوا مع دولتكم. يا الى الامام يا شعب الجزائر، الى الامام يا شعب الجزائر. وقف مع الجيش تاعك، وقف مع الرئيس تاعك. هذه دولتكم، هذه ارضكم، هذه بلادكم يا ولادي، امانه في رقابكم. راح الشهداء يوقفوكم امام الله على هذه الارض الطاهره. تحيا الجزائر، الله يرحم الشهداء.